مرحبا l'équipe، كالعادة جبنا لكم أسعار السيارات. قبل ما نبداو، ربي يحفظكم لحقونا 50 abonnés. المهم، اللي حاب سيارة ولا يخليها لنا في les commentaires، عنده أي رأي ولا يخليها لنا في les commentaires. ما نطولوش عليكم، نبداو على بركة الله لعروض السيارات في نهار اليوم. اتهلاو، abonnez. عندنا سيارة بيجو 208 la série 2013، السيارة مازوت، فيها محرك 1.6 HDI بقوة 92 حصان، ماشية 296,000 كيلومتر، اللون أبيض، مولاها ما ذكر فيها والو. سعر البيع 160 مليون سنتيم، سعر ثابت، prix fixe، من ولاية قالمة تا ملوكة. رقم الهاتف 07 93 59 48 60. عندنا سيارة شيفرولي سبارك la série 2008، السيارة essence، فيها محرك 1.0 قوة 68 حصان، ماشية 330,000 كيلومتر، اللون أسود، موتور قالك م révisé عنده شهرين، ما ينقص ما يسخن، قالك ما فيهاش choc، ما فيهاش رشاوة، صبيغة قالك على نقاوة، فيها باب côté passager ولا ال côté passager، climatisation قالك تمشي، قالك ناقصة، قالك الغاز ناقص شوي. سعر البيع 85 مليون سنتيم، من ولاية الجزائر العاصمة عين طاية. رقم الهاتف 05 56 97 77 92. عندنا سيارة فيات باليو la série 2004، سيارة essence، فيها محرك 1.4 بقوة 82 حصان، ماشية راها 300,000 كيلومتر، اللون بني. سعر البيع 75 مليون سنتيم، سعر ثابت، من ولاية الجزائر العاصمة الرغاية. رقم الهاتف 07 73 95 06 12. عندنا سيارة نيسان سوني la série 2008، السيارة غاز، فيها محرك 1.3 قوة 87 حصان، ماشية 400,000 كيلومتر، اللون رمادي. سعر البيع 85 مليون سنتيم، قابل للتفاوض، من ولاية الأغواط. رقم الهاتف 07 82 57 19 24. عندنا سيارة كيا بيكانتو la série 2015، السيارة essence، فيها محرك 1.2 CVVT BVA بقوة 87 حصان، ال boîte auto، ماشية 194,000 كيلومتر، اللون رمادي. قالك la toute option، ماشية قالك الميكانيك الله يبارك، toit ouvert، peinture قالك فيها l'aile avant gauche و raccord في ال capot وال pare-chocs. سعر البيع 180 مليون سنتيم، من ولاية الجزائر العاصمة شراقة. رقم الهاتف 05 52 35 61 59. عندنا سيارة Great Wheel C30 la série 2016، سيارة غاز، فيها محرك 1.5 VVT بقوة 105 حصان، ماشية 330,000 كيلومتر، اللون أبيض، موتور قالك الله يبارك، صبيغة قالك فيها raccord في الباب arrière جهة الشيفور وشوية في المنجل، pare-chocs، choc ما فيها، الصالون نظيف، قالك تمشي الله يبارك. سعر البيع 166 مليون سنتيم، من ولاية بليدة العفرون. رقم الهاتف 06 67 43 64 41. عندنا سيارة شيفرولي أوبترا 5 portes la série 2014، السيارة غاز، فيها محرك 1.4، ماشية 300,000 كيلومتر، اللون أبيض. السيارة الله يبارك، zéro صبيغة، moteur à chaîne حديد، الغاز قالك محطوط في 2022، قالك مفرشة cuir الصالون. سعر البيع 150 مليون سنتيم، قابل للتفاوض، من ولاية خنشلة. رقم الهاتف 06 56 23 36 20. عندنا سيارة رونو كونغو commercial la série 2009، سيارة مازوت، فيها محرك 1.5 dCi بقوة 106 حصان، ماشية 300,000 كيلومتر، اللون أبيض. قالك zéro peinture، moteur قالك ينقص شوي، la clim قالك ما فيهاش. سعر البيع 130 مليون سنتيم قابل للتفاوض، من ولاية بومرداس دلس. رقم الهاتف 06 62 20 94 08. عنا سيارة داسيا سانديرو ستيب واي la série 2013. سيارة غاز، فيها محرك 1.6 بقوة 90 حصان، ماشية 340,000 كيلومتر، اللون أسود. قالك فيها soubassement على برا، ال bassine صافية، قالك les longerons مقيوس ومخدوم، قالك فيها à froid في الجودة، بنوات قالك جدد، براد خدام، قالك كلش réglo، قالك نقبل مبرز. سعر البيع 135 مليون سنتيم، من ولاية بومرداس الثنية. رقم الهاتف 05 49 74 32 63. عندنا سيارة سكودا فابيا la série 2013. سيارة essence، فيها محرك 1.2 بقوة 60 حصان، ماشية 275,000 كيلومتر، اللون أسود. قالك فيها finition fraîche، قالك فيها raccord في الباب و l'aile gauche. سعر البيع 169 مليون سنتيم قابل للتفاوض، من ولاية بليدة. رقم الهاتف 06 68 11 63 12. عنا سيارة رونو كليو كومبيس باي باي la série 2012. السيارة essence، فيها محرك 1.2 قوة 75 حصان، ماشية 223,000 كيلومتر، اللون أسود. قالك سيارة جديدة مكيتية في فرنسا، طوموبيل قالك double، قالك خبشة ما فيهاش. سعر البيع 140 مليون قابل للتفاوض، من ولاية سطيف العلمة. رقم الهاتف 07 70 54 56 06. عنا سيارة هيونداي اكسنت جي la série 2014. سيارة essence، فيها محرك 1.5 قوة 91 حصان، ماشية 400,000 كيلومتر، اللون أبيض. قالك الموتور الله يبارك، قالك الصبيغة فيها نص toit و côté passager، moteur قالك معاود جديد، بنوات جدد فيه ربعة. سعر البيع 110 مليون، السعر ثابت، من ولاية برج بوعريريج الياشير. رقم الهاتف 05 57 15 79 05. عنا سيارة سيتروان C4 la série 2012. سيارة غاز، فيها محرك 1.6، ماشية 257,000 كيلومتر، اللون أسود. قالك moteur essence 1.6، قالك ماشي 253 وفيها الغاز، قالك فيها retouchات برك، قالك مش حاجة grave، وقالك نقبل مبرز. سعر البيع 175، السعر قابل للتفاوض، من ولاية تيارت. رقم الهاتف 06 99 04 02 82. عنا سيارة سيات إبيزا la série 2011. السيارة مازوت، فيها محرك 1.6 TDI بقوة 90 حصان، ماشية 331,000 كيلومتر، اللون أحمر. سعر البيع 85 مليون قابل للتفاوض، من ولاية معسكر المحمدية. رقم الهاتف 07 73 74 41 53.